Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Minash shaitanir rajim.
ما شاء الله سبحان الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الرحيم مالك يوم الدين. ما شاء الله سبحان الله. إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم. ما شاء الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Salut, salut.